السلام ومرحبا بكم جماعة باك ايكونومي. ان شاء الله اليوم باش نصلحوا مع بعضنا اكزامان informatique session 2020. Donc on commence par l'exercice numéro 1 qui est sur 4 points. Question dans un contexte informatique, valider chacune des propositions ci-dessous en mettant la case correspondante la lettre V. طلب منك باش تعمل V إذا كان الريبونس كوريكت وفو إذا كان الريبونس فوس. Donc مش نكتبوا فري وفو. On va écrire soit V, soit F. شنو عطاك question numéro 1. Soit une base de données représentée par les deux tables suivantes. عندنا deux tables, واحدة père وواحدة enfant. البير فيها لي زاتريبي ID P, nom P, prénom P, âge P. والانفون في ID E, prénom E و ID P. الاي بي هو كلي اترونجير في الطابل انفون اللي هو يبوانتي على الكلي بريمير نتاع الطابل بير. واضحة العملية. كان تلاحظوا هنا لي فالور موجودين في الاي دي بير هم بيدهم سو كي ديفيني دون لا تابل كوم كلي اترونجير في الاي دي بي هنا. باهي. دونك اون سي ريفيرون او تابل سي دسو. شنو عطانا لي دي تابل هذوما باش يبدا يسالنا عليهم دي كيستيون ونحن اون فا ريبوندر بار فري و فو. شنو طلب منا من الاول؟ لا ريلاسيون اونتر لي دو تابل بير اي انفون et du type plusieurs à plusieurs. تيجي تعود عندنا relation plusieurs à plusieurs. وقت اللي تعود الطابل انفون فيها أكثر من كلي إترونجير، معناها فما لهنا كلي إترونجير. وقت اللي تعود الطابل انفون فيها كلي بريمير نتاع طابل بير، وتعود الطابل بير زاد فيها كلي إترونجير نتاع طابل انفون اللي هي الريلاسيون هذوما ديجا أصلا متقروهمش انتوما باك ايكونومي جيستيون. وإلا طابل انفون فيها كلي إترونجير آخر جاي من طابل أخرى. وقت تكون الريلاسيون بليزيور à بليزيور. دونك هذه مش تكون فوق. داكور. اللي بعد ثاني لو نومبر دونجسترومون دون لا تابل بير. هذوما النومبر دونجسترومون معناها هذا اللي ايدونتيفيبل 1 و 2 و 3 شبيه دوا اتر اوبليغاتوار لي ميم دون التابل انفون. معناها اسكو بيسك هنا عندنا الفالور 1 و 2 و 3 يلزمهم يكونوا 3 موجودين هنا؟ لا مش بالضرورة. باغ اكزومبل لونفون هذا اللي رقمه 123 بوه رقم واحد، لونفون 124 بوه زاد رقم واحد، معناها 123 و 124 هما اخوة. باهي. و 125 هذا بوه رقم 2. دونك لهنا تولي دوا اتر اوبليغاتوارمون نو سي با اوبليغاتوارمون دونك سي فو اوسي. اللي من بعدها لا رولاسيون انتر لي دو تابل doit être établi par le champ IDP et de la table paire et le champ IDP de la table enfant. Relation déjà قلناها ديما تكون نفس l'attribut الموجود لهنا في الطابل enfant موجودة في الطابل paire. واضح. donc P IDP و IDP tout simplement لهنا مش تكون vrai. par la suite le champ IDP شكون الأول ولا الثاني تاع الطابل بير ايش بيه permet de déterminer de façon unique les enregistrements de cette table. ديما المعروف على الكلي بريمير انه اسمه على جسمه كلي بريمير. اش معناها كلي بريمير؟ كلي بريمير هو كي يعمل ليدونتيفيكاسيون تاع الليني هذه الكل. معناها صالحي مهدي اللي عمرها 38 ما يكون كان رقمها واحد ابارتير من الواحد هذا نجمو نعرفو الاخرين الكل. هذاك اش معناها permet de déterminer de façon unique. معناها لي زانفورماسيون هذا مستحيل معناها ينجم يكون زاد فما واحد اخر اسمه صالحي مهدي عمره 38 لكن رقمها 2 باش نفرزوا نحن بين صالحي مهدي الاولاني والثاني. دونك اون دوا اجوتي هو هذا الكولون هذه اللي هي اي دي بي واحده رقمها واحد والاخرى رقمها 2. دونك لهنا شنو باش تكون فري. ديجا هذيك الديفينيسيون تاع كلي بريمير. لي شون اي دي بي دو لا تابل بير اي دي تيب. هنا كنتلاحظوا شنو التيب نتاعها ارقام. دونك شكون دي تيب نيميريك بطبيعة فري. اسكو هو دي تيب تكست؟ نو فو. اسكو هو دي تيب دات؟ هو دات مش دات جملة. فو. نجم يكون اوتو انكريمنت. وي اوتو انكريمونتابل. وي نيميرو اوتو انكريمونتابل. اش معناها؟ معناها اشاك فوا وقت نجو باش نجوتو دي دوني جدد هذا باش نجوتو ولا بو جديد يمشي هو كانت 3 يحطها 4 كانت 4 يحطها 5 وديما يمشي كل مرة يزيد واحد. بيان سير كوي يكون. باهي.
وصلنا لهنا. On se propose d'appliquer une formule sur la feuille de calcul représentant les rangs. هنا باش تعطينا الرang معناها الرتبة لchaque résultat réalisé en utilisant une fonction comme indiqué ci-dessous. On obtient alors قالك الريزلتا باش ترجع لنا الارجيومون ديال الفونكسيون هذيا اللي هي السوم. ديجا السوم واش نعرفوا عليها انها تجمع سواء باش يجمع لي رون هذوم اللي هي موش هذا باش يجمع ريزلتا باس باللوجيك. باه شنو زادها السوم؟ زادها السي. دونك اون فا تيستي على حاجه على كونديسيون الريزلتا باش يطلع لنا يا سوا 42 46 ولا 0 ولا 39. باه البلاج منين خذا؟ من ا 2 ل ا 6 ميهمناش فيه ديجا هو من ا باردون من ا 2 ا 2 معناها من واحد حتىش لل ا 6 حتىش للاثنين هذا. باش مش عامل عليه الكريتير شنو يلزم يكون؟ يلزم يكون انفيريور و ايكال 3 معناها مش ياخذهم الكل باش ياخذ الان باش ياخذ الدو باش ياخذ التروا يتصرف في الانفيريور و ايكال 3. مش يعمل الصوم تاع البلاج باش يعمل البلاج من البي 2 حتىش للبي 6 وهو باش يجمع اشاك فوا يلقى فما عدد اصغر او يساوي 3 في الرون يمشي يجمع الصوم تاعه. دونك الصوم الاول شنو فيه صفر متفاهمين فيه باش يبدا تيستي اسكو في الرون هنا واحد انفيريور و ايكال 3 وي انفيريور و ايكال 3. دونك نجو لهنا باش نعملو 17 بليس شنو هو الكاتر هذه اسكو انفيريور و ايكال 3 نو يتعداه 5 انفيريور و ايكال 3 نو 3 انفيريور و ايكال 3 وي. دونك ايكال 3 باش يزيد 17 هذيك باش يزيدها 14. باه اللي بعد 2 انفيريور ايكال 3 اي انفيريور ايكال 3 دونك باش نعمل باش يزيد يجمعها مع الصوم القديمه. دونك يزيدها 15 باش تطلع ريزلتا 17 بلس 14 بلس 15 باش تجيك 46. دونك الريبونس الصحيحه انا هي هي. دونك هذه شنو باش تكون فري وهذوما شنو باش يكونوا فوق هذه فوق وهذه فوق متفاهمين. اللي بعد en se basant sur le graphe ci-dessous c'est contre pardon représentant le temps mis par coureur dans une course de 100 mètres les éléments qui figurent sont شنو عطاك هنا؟ عطاك دياغرام تاع واحد يعمل في كورس عطاك هنا لي طون عطاك هذوما لي باطون واقفين وعطاك كل واحد ليه اسم الجوار معناها الكورير هذا باش يجري وعطاك لهنا نورمالمون لي ديستانس باردون الطون باش يجرو فيه. لا شنو يطلب منك؟ معناها اللي فات يمكن تعرف لي زيليمون هذوما شنو هو ديجا باش تجاوب بطبيعتك على هذا. شنو قالك هنا؟ فما دي زيتيكات دي دوني في التصويره هذه في الفيجر هذه بيان سير هاك عندك فريد سامي عادل كذا كذا. دونك هذه فريد. اللي بعدها تيتر ديزاكس اسك هذا عطاه اسم وهذا عطاه اسم؟ لا تيتر دي جراف فما تيتر دي جراف هاك كورس 100 متر فري. بعد ليجوند هم هذوما كيف هذي طون هذي اسمها ليجوند. دونك فري ديجا عطاك ليجوند من غير اس ديجا واحد. ليكزارسيس نيميرو 2 اللي هو البارتي اكسل. في البارتي اكسل فما ديما حوايج تقميرات فما حوايج تخدم فيهم خيركم. دونك الفو اترو ان بو لوجيك. une société d'élevage de volailles veut déterminer les volailles prêtes à la vente ainsi que leur coût de consommation. تحبوا يشوفوا الفولاي معناها الدواجن اللي يحبوا يبيعوها والكونسوماسيون جورنال قداش يستهلكوا كل يوم. Pour cela, elle représente les données nécessaires dans les feuilles de calcul ci-dessous intitulé coût volaille. باه هذا كل ما يهمناش فيه. عندنا جدول عندنا سؤال نفهم السؤال ونجاوبوا عليه. تفهم فرنسي ما تفهمش فرنسي مش هذا لوجيكيف نتاعنا. انفورماتيك شويه لوجيك ونورمالمون تو با بيان ماتيير ضرب واحد ما يمكنش تفلتوها اون بليس اسهل معناها حتى من الماتيير الاخرين. دوك حاول باش ما تضيعوهاش. بيان سير ما فهمش اي حاجه يكتب لي في كومنتاري خلي لي كومنتار كان عجبكم زاد خلوا لي
مونسيون اللي انتو عجبكم، على القليلة واحد يتشجع باش يكمل. حاولوا باش تبارطاجوا الفيديو مع اصحابكم، ومتنسوش باش تعملوا ايجاب. دونك اول رومارك، عندنا تابلو كما العادة باش نكتبوا لي فورميل في البلايص الفارغة، وعندنا لهنا تابلو صغير من فوق اللي هو وقت اللي يعود كود بي 1 راهو مايس، كود بي 2 راهو سيريال، وكود بي 3 بريري. باه، وعندنا البري انيتير 2 3 1. قلتلكم 1000 مرة ديما في الإكزامان وإلا في تي بي ولا اللي هو يعطيكم تابلو صغير من فوق في هك، إذا كان لو فات إنك أنت باش تستعمل أي فالور من لي فالور هذوما التسعة، معناها بي 1 بي 2 بي 3 وهذوما والآن و 2 و 3، تنادولهم بالدولار، تعملوا دولار سي، دولار ما هو سي 2 باغ اكزومبل، هذه الفالور 2 هذه هاي في السي 2، دونك نادوها دولار سي دولار 2. واضح؟ هذه أول رمارك صح. نجو تو نبدو نخدم. شنو طلب منك هنا؟ دوني لا فورميل à saisir dans la cellule F7. هاي F7 هذه F وهذه 7 اللي هي هذه، دونك اللي هنا في الكاز هذه. باه، شنو هو on va saisir quoi؟ pour calculer le coût de consommation journalière par volaille. كل نوع نتاع دجاج ولا نتاع اللي هو الباف داندون والدجاج اللي هنا، نحسبوا لا الفورميل نتاعها. sachant que le coût d'un produit est égal à هو quantité de produit fois le prix unitaire. باهي برشا. الكونتيتي منين نجيبوه؟ ها هي الكونتيتي دو برودوي. والبري منين نجيبوه؟ ها هو البري منين جبناه 2 و 3 و 1. واضحة؟ واضحة. باهي. شنو باش نعملو هنا؟ كان تلاحظوا عندنا 3 انواع نتاع كونتيتي، كونتيتي نتاع بي 1 وكونتيتي نتاع بي 2 وكونتيتي نتاع بي 3. وكان تجو لهنا عندنا البي 1 بري انيتير نتاع 2، بي 2 بري انيتير نتاع 3، بي 3 بري انيتير نتاع 1. دونك اللي ماهوش مركز باش يجي يعمل هو ماشي بالهم كونتيتي دو برودوي كولون واحد، باش يضربها في البري انيتير اللي هو كولون اخر تعود نلقاها في جرة بعضها. الوغ كي هنا عندنا 3 انواع نتاع كونتيتي وعندنا 3 انواع نتاع بري. واضح؟ دونك الكونتيتي الاولانيه اللي هي منين نجيبوها؟ نجيبوها بالنسبه للبرودوي الاولاني اللي هو هذا في اللينيا 7. الكونتيتي نتاع 1 نتاع البي 1 هي سي 7. دونك نجو لهنا نكتبو الفورميلا. أول حاجة نكتبو الإيكال نتاعنا، بعد باش نعملو أول كونتيتي نجيبوها. دونك لهنا باش نعملو باش نحسبو كونتيتي دو برودوي في البري انيتير، يلزمنا نحسبو الكونتيتي هذيا في البري الأولاني، الكونتيتي الثانية في البري الثاني، والكونتيتي الثالثة في البري الثالث. هذوما بالدولار وهذوما تناديرهم عاد تو سامبلومون. هذه هي الحكاية. دونك نجمو نعملو كل وحدات في اونتر بارونتيز وحدهم. دونك الأولانية هذي كاز هذه 300 كيفاش نجمو نادولها؟ سي 7 سي 7. في شنو باش نضربوها؟ باش نضربوها في البي نتاعها نتاع البي 1 اللي هو 2. نجمو نضربوها فوا 2 كيما نجمو نادولها بالفاريابل، نعملو دولار سي دولار 2 دولار سي دولار 2 pardon دولار سي دولار 2. باهي فاكو بارونتيز هذي الكونتيتي الأولى نتاع النوع نتاع البي 1. تو الثانية باش تكون، لاحظوا معايا، كونتيتي بي 1 جبناها من كولون سي، كونتيتي بي 2 نمشي نجيبوها من كولون دي. دونك هنا دي 7 فوا دولار سي دولار 3. من جبناها دولار سي دولار 3، هاي برودوي الثاني دولار سي دولار 3. لا فكر. بعد البرودوي الثالث كاتيجوري الثالث تاع الكونتيتي تاع البي 3 اللي هي اي 7. اي 7 كيفاش باش نضربوها؟ في دولار سي دولار 4
هكاك نكونوا كتبنا الفورميلا هذه نتاع الكونتيتي نتاع عبارة هي هذيك باش تكتب عبارة هي عبارة الكونتيتي نتاع البي 1 فوا البري نتاع البي 1 بليس الكونتيتي نتاع البي 2 فوا البري نتاع البي 2 بليس الكونتيتي نتاع البي 3 فوا البري نتاع البي 3 تاع برودوي 3 باردون. اللي من بعد en utilisant une fonction prédéfinie donnée la formule à saisir dans la cellule I7 وين I7 I7 هي هنا I7 باش نعملوا فيه باش نحسبوا pour calculer en nombre du jour l'âge de chaque volaille كل دجاجة باش نحسبوا لها ولا الدواجن باش نحسبوا لها العمر نتاعها بالايامات. هو عطاك لهنا الدات دي نيسانس وانت باش تحسب لها العمر نتاعها. on pourra utiliser la fonction aujourd'hui pour la date d'aujourd'hui ما هو نورمالمون العمر نتاعها هو الدات نتاع اليوم الا وقتاش تولدت هكا ولا. دونك كيفاش باش نحسبوا هنا عندنا فونكسيون تحسب لنا تطلع لنا قداش عندنا نومبر دو جور. شنو هو اسمها فونكسيون هي؟ اسمها جور هكا جور avec s 360. هذه فونكسيون نعطيها الدات اللي تولدت فيها اللي هي من نجيبوها الدات اللي تولدت فيها هاي في الكولون جي 7 دونك جي 7 ها ومن بعد بوان فيرغول نعطو اوجوردي هذيا اللي هي بتعطيك الدات تاع اليوم معناها جور 360 تعطيها الدات من يبدا معناها الدات دو نيسانس والدات نتاع اليوم ولا الدات دو فان اللي سا ديبون تاع الخدمة نتاعك ترجع لك هي ما بيناتهم الفرق بالايامات. aujourd'hui هكا avec deux parenthèses pardon avec deux parenthèses هكا فونكسيون سكر فونكسيون كبيرة بكل نتاع كذا كذا. باهي اللي بعد هذا 3 4 فورميل باش يعملوا بها باش نتستو بها يلزم دون لا سيلول جي 7 هوني جي 7 هذه جي وهذه 7 شنو باش نعملوا لهنا باش نحسب باش نعملوا ديسيزيون اسكو باش يتباع ولا مش باش يتباع فونت ولا إليفار. باه الفونت وقتاش اون ريزيم دون لي كا او لو بوا وقت تكون الوزن تاع الدجاجة أكثر من 900 غرام أكثر من 0.9 كيلوغرام معناها لازم يكون النوع دجاج ولازم يكون الوزن نتاعها أكثر من 0.9 وإلا يكون النوع دندون ويكون الوزن أكثر من 4 كيلوغرام سينو إليفاج دون لي كا كونترير معناها إذا كان الدجاجة أقل من 0.9 وإلا دندون أقل من 4 ولا إيجال 4 زاد وإلا هنا زاد إيجال 0.9 وقت هذوما لي دو كا اللي يخلينا نتعدوا للكا الاخرانيه اللي هي إليفاج. عطانا 4 بروبوزيسيون جربتهم لي 4 بروبوزيسيون براتيكمون طلعوا فوق. On passe question numéro 4. En utilisant une fonction prédéfinie donnée la formule à saisir dans la cellule B16 pour calculer le nombre de poulets. هنا ما عطاكش قالك النومبر دو بولي. وين هما البولي؟ شنو هو السيلول صح هي B16 B هذه سيلول B وهذه 16 هاك هنا معناها في بلاصة هيك باش نحسبو النومبر دو بولي. ولهنا واش عندنا البولي وعندنا دندون دونك عندنا كونديسيون على البولي الانترفال باش نحسب باش نطلعو فيه قداش عندنا من بولي من دجاجة هو بي 7 حتىش البي 15 هذا الانترفال. والتاس باش نعملو لازم تكون التيب نتاعها ولا الكاتيجوري نتاعها بولي. هذاك علاش باش نعملو فونكسيون اللي طلعنا النومبر هي ام بي وتعمل لنا كونديسيون هي سي. دونك نجو لهنا نعملو ام بي بوان سي حلو بارونتيز شنو باش نعملو المرة الأولى باش نعطو الانترفال من البي 7 حط 2 بوان الانترفال هكا تمام كالعادة حطيش للبي 15 ايوا دونك كالعادة بوان فيرغيل باش نوصلو هذا الانترفال صحيح ولا غلط هاكا من البي 7 حطيش البي 15 بيان
باش نعملو له لازم نتستو عليها لازم شنو تكون لازمها تكون بولي كونجي هاك بيان ما ننسوش هكا ايغال قبل الفونكسيون داكور بيان et من بعدها PT5 en utilisant une fonction prédéfinie donnez la formule à saisir dans la cellule F17 pour calculer le coût total de consommation journalière coût total باش يتحسب حاجة باش نعملو total باش نعملو الصوم نتاعهم الكل tout simplement F17 F17 باش نعملو coût total نتاع هذم الكل دونك شنو باش نعملو ما الانترفال باش نخدمو عليه هو F من 7 حتجي F15 باش نعملو coût total donc باش نعملو الصوم bien évidemment égal somme هاي حالو بارانتيز نعطو الانترفال باش نخدمو عليه كيف ما حكينا من F17 حتاش لل F15 bien donc par la suite on ferme la parenthèse ونتعدو ل PT6 PT6 شنو عطاك هنا عطاك طب هذا واحد ليست دي شون دي تابلو كروازي ديناميك لو فات ان نحن نكوشو كونتيتي بي 1 شنو باش يافيشينا هو باش يافيشينا on se propose d'obtenir pour chaque catégorie de la volaille كذا كذا consommé par produit pour ce faire on a créé un tableau de croisée dynamique sur la feuille de calcul coût volaille hey en se référant à la figure 1 et la figure 1 ci-dessous et pour chacune des propositions suivantes, mettre dans la case correspondante la lettre V dans le cas où la plage de colonne sélectionnée correspond au champ du tableau croisé dynamique ou bien la lettre F dans le cas contraire. باش نوصلوا نحنا نختاروا quantité P1 شنو باش يطلع لنا نختاروا quantité P1 نختاروا catégorie شنو يطلع لنا on se propose d'obtenir pour chaque catégorie de la quantité totale نحبوا نجيبوا quantité totale consommée par produit واضح ولا مش واضح شنو معناه معناه كي يجي هو يختار كونتيتي توتال هذا باش يختار بي 1 كونتيتي كو كونسوماسيون هاكا بار برودوي والبرودوي هذا البرودوي هو الكاتيجوري ولا كود دو برودوي هاو بي 1 بي 2 بي 3 باهي معناها شنو نستحقوا معلومات موجودين في كولون A نستحقوا معلومات موجودين في كولون B نستحقوا معلومات موجودين في F واضح وصولون لي كونتيتي هذوما ثلاثة طلع لك كل ليزانفورماسيون اخرين باهي دونك اللي تجيك هي من اخر واحدة اخر كولون هي شنو هذي F مش واحدة فيها F أنا لوني F17 دونك هيك فري واضح خاطر شي باسك لم كل شيء فيها عندك كي ناخدو جي هذي F جي كل لكن نبدا عطاش جي 15 هذي جي 15 هذي جي 15 هذي نبدا من بي 6 الأ 1 بي 6 بي 6 هذي زاوية تعطيك فري واضح هذي تعطيك فوق علاش هذي فوق على خاطر توفى في ال E15 هيك E15 E15 ديجا لهنا كل حاجتها بيه هو باش تافيشي ديجا هو موصلش حكى عليه باهي B6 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 بعد نتعدوا لهنا الزون اللي باش نخدموا عليهم نحن شنو حشتنا بالكونتيتي توتال كونسومي بار برودوي دونك نستحقوا نعرفوا البرودوي اللي هنا ونستحقوا منش باش يجيبوا البرودوي من بي 6 حتىش للبي 15
ونسحقوا الكو متاعها من الاف 7 الاف 15 دونك من البي 7 للبي 15 ومن الاف 7 للاف 15. دونك نجيو هنا الانترفال الاولاني بي 6 بي 15. الانترفال الثاني الكو من اف 6 للاف كيف الاخرى للاف 15. واضح متعدد تاع الجران بي. Cette société d'élevage du volaille veut gérer sa ferme agricole en exploitant la base de données simplifiée gestion volaille. décrire le modèle هذا اسمه شيما ريلاسيونيل. والاخر وقت اللي يعطيوك مصور كيما هذه معناها كيما في البيتيتان سامو موديل كونسيبتيال يقعد مربوط ما بيناتهم خط. تو نشتغلوا زادا الكوليكسيون تاع 2019 و 2018 دونك حاولوا باش تريفيزوهم اون باراليل. 3 زيكزامان باهي. 7 سوسيت باهي سي بون. عطينا 4 طابل فولاي ايتا فولاي و برودوي و كونسوماسيون كل واحدة فيها لي زاتريبي bien déterminé. Donc, petit 1, en se référant au schéma relationnel de la base de données, gestion volaille, complété pour chacun des tables, le tableau ci-dessous par la clé primaire et là où les clés étrangères si elles existent. Donc, un produit, les tables héréditaires, fait code produit, donc le schéma c'est un clé primaire. Donc, le fait code produit. عندهاش كلي اترونجير؟ لا ما عندهاش. داكور. هنا نرجع الكونسوماسيون اللي هي الطابل الاخراني واش فيها؟ فيها كود برودوي. منين جا هذا؟ جا من الطابل برودوي. واش فيها هذا؟ كود فولاي معناها منين جا؟ جا من الطابل فولاي. دونك كود برودوي وكود فولاي هما مسطرين. دونك سو سون دو لي بريمير. كود برودوي virgule code vol كيف ما مكتوب داكور. وهما زادا في نفس الوقت كلي اترونجير كي بوانت على دو طابل اخرين. كود برودوي virgule كود فولاي ايتا فولاي اللي هو هذا الثاني. فيه كود فول موجودش في بلاصة أخرى موجود في فولاي أهو. فيه دات جي موجودش في بلاصة أخرى ما فيهاش ماهوش موجود باردون. دونك شنو نعملو هنا؟ دونك الكلي بريمير ديما مسطرين سير حتى متعرفوش محضرتوش أي حاجة مسطرة على كلي بريمير فيرجيل دات جي داكور. هذاهما نسموهم كلي بريمير. والكلي إترونجير جست كود فول. علاش؟ خاطرش هو الوحيد الموجود في الطاولة الأخرى بالنسبة لدات جي كلي بريمير برك. صافا باه هذا البيتي تان. البيتي دو attaque يحب يعمل la création تاع الطابل état volaille. On doit spécifier quelques propriétés du champ état. باه الشامp état وين هو؟ الشامp état اللي هو الاخراني هذا نتاع الطابل فولاي نتاع الطابل état volaille. ايش مش يعمل؟ compléter le schéma ci-dessous pour représenter ce champ par un seul caractère et l'initialise à E pour dire élevage. التايم تاعو un seul caractère déjà قالك c'est un seul caractère كان جست بكل واحد. واش بيه الفورما يحبوا ايه في هذا هي الخدمة يحطها لا من بعد شنجول هنا نعمل pour chacune des requêtes ci-dessous compléter la grille correspondante tout en précisant son type. عندك الريكيت الأولى afficher dans l'ordre croissant des poids la liste des volailles code volaille catégorie ou pas. هي حاجة بضم 3 نجول فوق نرجع الفولاي. ايش فيها الفولاي؟ عندك كود فولاي اللي هي كود في فول
كاتيجوري هيك. شنو الثالثة؟ والبوا باش نجيبوهم هذول. كاتيجوري وكود فولاي والبوا. والموجود البوا ها هو الموجود التا فولاي. داكور. كاتيجوري وكود فولاي والبوا. دونك الزوز الأولانيين نجيبوهم من طابل فولاي والبوا نجيبوهم من طابل فولاي. وشني رولاسيون اللي هو كود فولاي. باهي دونك نجو لهنا بالنسبة لكود فولاي كود فولي فول. بالنسبة لكاتيجوري كاتيجوري خد نسميه كاتيجوري من غير اس. وبالنسبة للثالث اللي هو البوا. البوا جبناه من البوا هيك في إيتا فولاي. الطابل اسمه إيتا فولاي. إيتا هيك ماجسكين فولاي. بالنسبة للكاتيجوري موجودة كاتيجوري وكود فول نجيبوهم من الطابل. كاتيجوري وكود فول نجيبوهم من الطابل فولاي. مثلا نجيبوهم من الطابل فولاي. التري عملنا شنو هي قالك شي أو حاجة افيشي داونلود ريكرواسيون دي بوا. باش نعملو تري على شنو؟ على البوا. دوك باش نجو نعملو فيه التري. باش نقولو اسكو كرواسون ولا بي كرواسون. هنا باش تختار كرواسون. داكور. من بعد باش نعمل افيشاج لهنا. باش نعمل افيشاج دونك نحطو كروا. هنا باش نعمل افيشاج نحطو كروا. هنا باش نعمل افيشاج نحطو كروا. سامبلومون فوالا هاك تكون داك تيب دو ريكات. ديما تيب دو ريكات هاك يجيك لهنا كيف ما الاخرانية باغ اكزومبل عندك هنا ميزاجور. هذي تيب دو ريكات افيشاج ولا سيليكسيون. كنت افيشاج كنت تكليكو براتيكمون على باز دو دوني ولا على طابل باش تعملو ريكات كيما هاك. تو يعطيك تكليك على دروات وتلقى سيبريسيون اجور سيليكسيون ميزاجور et ainsi de suite ولا سيليكسيون. هذي زادة كيف مادام فما افيشي كيف مش تعمل سيليكسيون ولا افيشاج. هنا شنو حاجة كود برودوي ليبيلي وكونتيتي. كود برودوي هو كود برودوي ليبيلي وكونتيتي. هذا الزوز موجودين في طابلو برودوي وهذي في طابلو كونسوماسيون. كود برود ليبيلي على كاملة وكونتيتي نكون نستعرض وحسبها. كود برود ليبيلي الأخرى كونتيتي. كونتيتي من جبناها من الطابلة الأخرانية اللي هي كونسوماسيون والأخرى من الطابلة برودوي. هذا من الطابلة برودوي هذه من الطابلة برودوي وهذه من الطابلة كونسوماسيون. واضح. دونك شنو باش نعمل افيشي لو توتال. واضح. consommé par produit. Code produit sans libellé et sa quantité. حبوا هذوما يعملوا الافيشاج بالطبيعة هذوما افيشاج تعمل النقاط كروال. باهي واش حد اخر افيشي لو توتال دي كونتيتي كونسومي. باهي حكاش على التري هنا حكاش عليه التري. شنو قالك حب افيشيهم افيشي لو توتال التوتال باش نعملوه بالصوم. دونك عشنو باش نعملو الصوم على الكونتيتي. دونك لازمنا هنا في الاوبيراسيون مادام عطاها لك نعملو صوم. فما بليزيور اوبيراسيون هاذيك تختارو نتوما صوم. فوالا في الاخر كانت هي سيليكسيون. نجو للاخرانية شونجي ليتا دو لا فولاي افي. دونك في ميزاجور باش نعملو في بور دير فونت. مو كانت لهنا فونت وكانت تلاحظوا في الاكستيريور هنا فوق كانت اخر كولون فيها فونت هايك فونت والا اليفاج. نحنا مش نعملو لا هذيك ولا الاخرى. دونك نجو لهنا نعملو
في نبدلو باش نبدلو في pour lesquels ayant un poids pour les poulets ayant un poids supérieur البولي الدجاجات اللي عندهم وزن أكثر من 0.9 كيلوغرام إلي دندون ayant un poids supérieur à 4 كيلوغرام pour la journée دي ان كذا كذا. دونك حاجتنا بالجورني نشوفوا هذه منين نجيبوها، حاجتنا بالبوان نشوفوا منين نجيبوها، وحاجتنا استنى نوع دونك شعنا نوع البوان منين باش نجيبوها، البوان باش نجيبوها من ليطا فولاي. باهي الدات جي اللي هو باش نجيبوها من هنا، الدات باش ناخدوها من هنا. واش عندنا اخر؟ عندنا ليطا نتاعها باش تكون كود فولاي صح، كود فولاي باش تكون برودوي ليبيلي هنا باش تكون اسكي دندون ولا راحة. نبدأ بشوي بشوي تنقولك لحظة. عندنا هنا الدات جي changer l'état de la volaille pour lesquels pour les poulets ayant un supérieur et les dindons ayant un poids que le code volaille donc نشوف نحن فوق catégorie code volaille الكود فولاي نجمو نعرفو الكاتيجوري، نجمو نعرفوها اسكو بولي ولا معناتها نقولو في ان نعرفوها بولي، نقولو في 4 ريدندون. دونك باش نافيشو كود فولاي، منين باش نجيبو كود فولاي؟ الكود فولاي هذا باش نجيبوه سوا من الكونسوماسيون سوا من الفولاي، لكن نحنا لهنا ناخدو من الفولاي خاطرش الكونسوماسيون محشناش لا بكونتيتي لا بحد شي. دونك كود فولاي باش ناخدوه كود فولاي باش ناخدو معاه شنو هو الاخر؟ كود فولاي باش ناخدو معاه البوا، دونك ناخدو من كود فولاي البوا والدات جي وكود فولو، ثلاثة موجودين في إطار فولاي. نبدو بوضع مستعد. عندك لهنا كود فولاي، عندك لهنا دات جي، عندك لهنا بوا. باهي وديجا عطاك 4 كولون باز، فما حاجة أخرى ملازمكش تفوت. باهي هنا هذوما 3 منين جبناهم. حاجته بور افيشي شنو نقولك بور لا جورني دي كذا كذا. دونك شونجي ليطا لازمنا ليطا باش نعملو عليه بارت الميزاجور. ليطا الموجود ليطا زادا موجود في إطار فولاي، كلهم موجودين في نفس الطابل. هنا نجيبو هذه الثانية نعملو فيها إطار، كانش عندنا هنا كلهم من الطابل جايبينهم من الطابل إطار فولاي. إطار فولاي الميزاجور شنو باش نعملو؟ ليطا هذا باش نبدلوها في هاي. شنو هو الكريتير اللي حشيتنا به؟ كود فولاي. عندنا تيست على البوا لازم تكون سوبيريور باش تكون 0.9 0.9. باش عندنا اخر اي كونديسيون اخرى تكون انفيريور ا 4. داكور. واش عندنا اخر لهنا؟ عندنا الدات لازمها تكون ديز باش نعملو دات محصورة ما بين كذا وكذا. بلوتو الدات الفورمات نتاعها لازمها تكون اونتري 1 6 هكا 1 6 2020. نعملو في الدات نتاعنا. داكور. دونك هاكا نكونو الريكات هادي التيب نتاعها ميزاجور
ميرسي بور فوتر اتونسيون، ان شاء الله ما كنتش طولت عليكم، ان شاء الله تكونوا فهمتوني، بيان سير ما فهمش نعاودها، اي حاول يخلي لي كومنتير ولا يبعث لي اون بريفي، تعملوا ابوني للشين باش توصلكم فيديوهات اخرين على كوريكسيون تاع اكزامات اخرين، وميرسي باش تعملوا بارتاجي مع اصحابكم، اي على بروشين فيديو ان شاء الله.